हिफाजत की दुआएं। अल्लाहुम्मा रब्बस समावाति व रब्बल अरदीन ورب الأرضين وربنا ورب كل شيء وربنا ورب كل شيء اللهم رب السماوات ورب الأرضين ورب الأرضين وربنا ورب كل شيء فالق الحب والنوى ومنزل التوراة والإنجيل والقرآن أعوذ بك من شر كل ذي شر أعوذ بك من شر كل ذي شر أعوذ بك من شر كل ذي شر أنت آخذ بناصيته أنت الأول فليس قبلك شيء فليس قبلك شيء وأنت الآخر فليس بعدك شيء وأنت الآخر فليس بعدك شيء والظاهر فليس فوقك شيء والباطن فليس دونك شيء والباطن فليس دونك شيء اقض عني الدين وأغنني من الفقر اقض عني الدين اقض عني الدين وأغنني من الفقر وأغنني من الفقر